السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم سنتحدث عن أهم 3 عوامل بتربية طيور الزينة. أهم 3 عوامل نحافظ فيها على طيور الزينة من الأمراض وتحصل على طيور بصحة جيدة وإنتاج وتفريخ ناجح. إذن أول عامل لتربية طيور الزينة وهو التغذية، يعني الغذاء اللازم لطيور الزينة. يجب اتباع نظام تغذية صحي، نظام غذائي صحي، والتنويع بالطعام وعدم الاعتماد على الحبوب فقط، وتقديم الخضار والفواكه لاحتوائها على فيتامينات ومعادن مهمة للطيور. يعني هناك بعض المربيين يعطون لفراخهم فقط الحبوب والماء، يعني يعتمدون على الحبوب البراقة أو خلطة البذور والماء فقط، لا يقدمون أي خضار أو فواكه أو فيتامينات أخرى، وهذا عامل خطأ. يجب عليك التنويع أخي. ومعادن مهمة للطيور، ويجب تقديم القمح المنقوع أو المبرعم وخلطة البيض المسلوق، وهي مصدر مهم للبروتين والكالسيوم. ويجب توفير عدم الحبار على مدار السنة، لأن الطيور تحتاج للكالسيوم بشكل دائم. والتنويع بالطعام، يعني من لديه عدم الحبار أو عدم السيبيا يمكنك وضعه في القفص. إن لم تتحصل عليه فهناك الجريت يباع عند بائع الطيور في محلات بيع الطيور، تقول له الجريت سوف يعطيه لك. وهذه الخلطة مكونة من الحصى وعدم السيبيا ورمل البحر، فيها كل مصادر الكالسيوم، إنها جيدة. والتنويع بالطعام مهم جدا للطيور، يقلل من مشاكل الجهاز الهضمي ويعطي قوة ومناعة للطائر، ويزيد النشاط للطائر وحيويته، ويحفزه على الإنتاج، ويعطي ملمس ولون رائع للريش. وإن تكرار الطعام نفسه يمنع شهيته ويجعله خامل أكثر الأوقات. يعني تكرر الطعام نفسه يمنع شهية الطائر. يعني ماذا عليك أن تفعل؟ عليك أن كل يوم تنوع. مثلا اليوم قدمت للطائر الجزر، غدا تقدم له شيء آخر، مثلا التفاح أو الخيار، ولكن لا تكثر من الخضروات لأنها تسبب الإسهال، مرة أو مرتين في الأسبوع مع التنويع، كل مرة تقدم شيء للطائر. إذن ننتقل إلى العامل الثاني وهو النظافة. والنظافة ضرورية في تربية الطيور. نظافة الأقفاص ومستلزمات الطيور تعتبر أمر مهم جدا، وهي من عوامل الوقاية من الأمراض. من أمراض كثيرة، حيث يتكاثر الفاش في الأماكن الغير نظيفة، تتكون الفطريات والطحالب في مشربيات الطيور، وقلة النظافة قد تعرض الطيور لكثير من الأمراض. فيجب تنظيف القفص ومستلزماته مرة بالأسبوع على الأقل، وتغيير الماء وغسل المشربيات كل يوم بالصيف وكل يومين بالشتاء، وتنظيف العش كل أسبوع مع تبديل نشارة الخشب، يعني نشارة الخشب للباجي. أما الكناري لديه خيوط الخيش، يعني العش يمكنك تبديل خيوط الخيش عندما تبلغ الطيور 10 أيام تبدأ بتبديل الخيوط كل 3 أيام لكي لا يتكون الفاش هناك، يعني حتى لا يلتصق البراز بأرجل الفراخ ويسبب تشوهات. إذا ننتقل إلى العامل الثالث وهو الجو المناسب. يجب عدم تعريض الطيور للتيارات الهوائية الباردة والساخنة، وعدم تعريضها لأشعة الشمس الحارقة. تعريض الطيور للشمس مفيد جدا للطيور وضروري أيضا،
ولكن عندما تكون الشمس ليست شديدة الحرارة، ويجب الاهتمام بدرجة الحرارة والرطوبة الصحيحتان، والحذر من تغيير المناخ المفاجئ، ويجب توفير حوض الاستحمام بالأيام الحارة، وتغليف الأقفاص بمشمع شفاف في أيام الشتاء الباردة. يعني يجب عدم تعريض الطيور للتيارات الهوائية الباردة والساخنة، يعني هذا شيء مهم، لأن عندما تعرض الطيور للتيارات الهوائية قد يسبب ذلك الوفاة أو الإسهال أو بعض الأمراض. وعدم تعريض الطيور لأشعة الشمس الحارقة، يعني أفضل وقت ومناسب لتشميس الطيور وهو قبل 10، يعني أنك تشمس الطيور مع 8 أو 9:30، يعني قبل 10، قبل أن تصل الساعة إلى 10. يعني هناك تكون الشمس ليست حارقة، ولكن هناك بعض المربين يشمسون فراخهم في الظهيرة، وتلك الشمس تكون حارقة وتسبب أمراض، مثلا فقدان الطائر توازنه، أو الطائر يشعر بدوخة أو غيبوبة، وهذا ينتج عنه تلك الشمس الحارقة. يعني لا تعرض طيورك للشمس الحارقة. وأيضا هناك عامل آخر، هو أنك عندما تشمس الطيور ضع القفص نصفه في الشمس ونصف الآخر في الظل، لكي إذا شعر الطائر بغيبوبة أو ما شابه يذهب إلى الظل لكي يتبرد قليلا. وهنا قد أنهينا الفيديو، وشكرا لكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمي بلايك. نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.